السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة الرز المعمر، حاجة كده تحفة وعلى أصولها زي ما الكتاب ما قال. تابعيني لآخر الفيديو عشان تعرفوا الخطوات والمقادير، وإن شاء الله هيعجبك وهتبقي محترفة فيه. معاكم هند الباجوري. لو أول مرة تشوفيني ما تنسيش اللايك وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. انا هنا معايا طاجن. طبعا انت ممكن تستخدمي صينية فرن عادية او بايركس. طبعا اللي يريحك اعملي فيه. بس انا بحب الرز في الطاجن بيبقى ليه طعم مختلف. معايا هنا دول حوالي 5 كوبايات من الرز المصري، مغسول كويس جدا ومتصفي. هبدأ احط الرز بتاعي في الطاجن زي ما احنا شايفين كده. وتاني خطوة معايا معايا معلقة زبدة كبيرة، ممكن تستعملي سمن. وهحط حوالي 3 معالق من الزيت. الزيت طبعا بيساعد الرز ان هو يبقى مفلفل وحلو جدا. وهنا طبعا هحط كمية الملح المناسبة لمقدار الرز زي ما احنا شايفين، وهبدأ اقلب كده حاجة بسيطة. ومعايا هنا ده كيلو من اللبن المغلي انا غلياه. بصوا، اول ما نحط اللبن هنلاقي البخار. هو اللبن لازم يكون سخن يا جماعة، خطوة مهمة. هبدأ اسقي اللبن كده. بصوا، يعني انت لو مش عارفة تحددي مقدار اللبن قد ايه كويس. بصوا، هو يبقى في مسافة حوالي عقلة من الصباع ما بين الرز لحد اول طبقة من اللبن. كده يبقى اللبن بتاعك مظبوط جدا على كمية الرز. انا هنا هبدأ اقلب بعد ما حطيت اللبن. بصوا، هنبدأ نلاقي الزبدة بتاعتي بدأت تسيح اهو. طبعا من سخونية اللبن. بس كده سهل جدا وبسيط. طبعا هندوق الملح بتاعه مظبوط ولا محتاج تاني. مفيش اسهل من كده. خطوات سهلة وبسيطة، وان شاء الله هتطلع معاكي احلى طاجن رز معمر في الفرن. بجد مش هيختلف عليه اتنين. ان شاء الله هتجربيه وهتصدقي بنفسك. اخر خطوة هعملها معايا هنا حوالي 3 معالق من القشطة. القشطة دي انا مجمعاها من وش اللبن. يعني بجيب اللبن البلدي وبغليه وبسيبه في التلاجة. تاني يوم بلاقي طبقة القشطة عليه. ببدأ اخدها واستعملها مثلا في الحلويات او حاجة زي كده لوش الرز المعمر. صدقوني بتبقى حلوة جدا وبتفرق في الطعم وكمان بتديله لون جميل. هبدأ احط القشطة كده وكده. الطاجن بتاعي جاهز ان هو يدخل الفرن. هدخله الفرن على درجة حرارة 200 الاول. هياخد وش من فوق اللون الذهبي اللي احنا محتاجينه. بعد كده هقفل عليه الشواية وهسيبه بقى يستوي على الفرن الإشعال اللي هو من تحت. وهنشوف شكله هيبقى عامل ازاي. بصوا، هنا الرز بتاعي بدأ ياخد لون جميل قوي وبدأ يغلي زي ما احنا شايفين. قد ايه شكله حلو قوي وجميل. اول ما ياخد اللون اللي انا محتاجاه هبدأ اقفل عليه واسيبه بقى من تحت لحد ما يستوي ويبقى بالشكل ده معايا. حاجة كده تحفة. بصوا قد ايه مستوي من جوه ومفلفل مش معجن. حلو قوي يا جماعة، انصحكم بجد تجربوه وان شاء الله هيعجبكم. القشطة حلوة قوي مع الرز، بتديله وش. وكمان الزيت بصوا مساعد الرز ان هو يبقى مفلفل قوي. حاجة كده تحفة وجميلة وفي نفس الوقت مغذي.
للكبار وللأطفال. أتمنى تجربوه وإن شاء الله هيعجبكم بنفس الطريقة. ولو عجبك ما تنسيش اللايك واشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد مني.